اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. يا رب تقبل منا صالح الاعمال. يلا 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 صلوا، دوروا ما عند الله. انزل انزل صل. تهيأوا وعينوا من الخير للخير وصلاة الجمعة. يلا يا بحر انزل. يلا يا بحر انزل الله يصلحك. طيب هذا انا بجلس عند نياقي، ماني هذا احنا ما علينا الجمعة. ذابح الدين انت. صلوا صلوا صلوا، دوروا ما عند الله. يلا بسم الله توكلنا على الله. يلا يا كريم، يا الله يا كريم، بسم الله. سعد الله مساكم بالخير وبالمسرات، ويا هلا ويا مرحبا بالغالين، وصلوا على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا اللي يشفع فينا يوم القيامة. صلوا عليه وسلموا. اللهم صل وسلم عليه. تقبل الله ان شاء الله منا ومنكم صالح الاعمال. منا ومنكم ان شاء الله. عاد شفتوا يوم انكم طاوعتوني صلينا. الله يوفقك يا ابوي. من هو الله لا يوفقك؟ تعوذ من الشيطان. الشيطان يا ابوي، يا ابوي خلاني انوم في المسجد. ها انت معك رقدوا العرب طرف ما تبى والشيطان لقى فرصته. هذا صنع اللي يمشي ما يبى الصلاة. وبعدين الرجال ما يرقد في المجلس. في المجلس وش يا فلورينا؟ في المسجد قصدي. في المسجد. فلورينا المجلس. فلورينا فلورينا المجلس. المجلس. خلاص خلاص قفل على موضوع السلام. فلورينا المجلس.